رانا في virage، لازم الشعب يكون واعي. راطيناها بكري، دوك لازم ندي كامل المطالب تاعي، puisque c'est l'occasion ou jamais. ما لما ناش حابسين من الفوق، كل شيء يتبدل في البلاد حتى نقوها من الخماج تاع هاد العباد. l'FLN تاع بن بولعيد على راسي ونبقى به fier، وتاع دوكا زيد له الاحزاب وبعث المزبله l'histoire. الشعب يريد تخلوا المشعل للشباب، لازم الشعب تخافوه وطلعوا له الف حساب، parce que نهار نوضو بسلميا نخرجوكم من اضيق باب. التبعية لفرنسا نقضيو عليها complet، واذا على لغتهم معليش تساعدنا l'anglais. الصامت يغلب القبيح، بالجمعة نخرج ما عندي ما ندير، en même temps لينا تحويسه puisque ما كاش الوزير. نبقى libre، ما تمانيبيلينيش بالاعلام تاع الحمير، وما ناش حابسين حتى الراس تاع الحمار تيفي يطير. لازم ما نحش روحي محقور، ما تخوفنيش بالامن، واحد ما راه قابل يولي اللور. الرئيس ما يفوتش من التقاعد بزوج عهدات وما يتوشيش الدستور، الجيش في الحدود وممنوع بالسياسة يدور. c'est bon، الشعب بدا يفيق ولازم وحده يخير طريق. التصديق على الدستور من عندنا ماشي من البرلمان المشري بالصرف رقيق. الشعب يريد عقوبه لكل وكي تحبوا ديروا تكريم اسبقوا باللي ريسكا بالحياة وفي البحر مات. نسحق بعيني نشوف الاصلاحات، ما تجهلونيش يطلع التعليم وكاع القطاعات. نولوا نحاسبوا السراقين والديناصورات، نعيشوا كيما ولادكم، دبروا راسكم طوروا الاقتصاد، وتولوا بالسيف تسمعوا واش يغنوا المصاغر في الصطاد. ماشي كون دوموندي حقي دريبليني بالغراف تاع الصاد. سمحوا لنا، الحاج موسى ما يوليش موسى الحاج، رجعوا الادمغه اللي هربتوهم ولا مافيا تفرج. les jeunes ينجحوا هنا ماشي حتى يروحوا للخارج. الشعب يريد يحس المعيشة مبدله، وحبسوا ما ترهجونا بالكوكايين والزطله. لازم العدالة مستقلة، ما تمشيش بالشكاره والتليفون يا اخي، الناس سواسية ما لا تجي الشعب والرئيس تحت القانون. الشعب يريد نتفكروا ولاد الصحراء اللي نسيناهم، pourtant رانا نعيشوا بالبترول والغاز من عندهم. الشعب كره وجوه البخس اللي يفرقوا ما بين الناس كيما ناعمة لازم تخلص. كامل يطيروا نقيو l'écran من المنافقين، وما ملي زعما معارضين وهما مخدوعين. اللي يقابلونا باسم الدولة يسكموا روحهم ما يكونوش بهالل وجايحين، و surtout ما تبروفوكيوناش بالشياتين. الشعب يريد دخلوا في راسكم باللي راكو عندنا خدامين ومن جيوبنا خالصين. c'est vrai فهمناها retard، مالا بلا مزيتكم نسحقوا 48 ولاية يكون فيها سبيطار. en tout cas والله ما انا راضيين، ما جاش في président كي نشوفو هكذاك راهو يغيظني مسكين. حكوا لي على الناس اللي مور اسمهم مخبيين. mon problème لازم يتبدل كامل النظام. الشعب قال dégage الكامل ال système. من الاخر فخامة الشعب يسحق عباد جدد، يسحق قائد صالح ماشي فاسد. لازم واحد ما يزيد يتعاود ونظام كامل يدي حكايته ويروح يبعد. c'est pas mes rêves، c'est mes droits. عندنا بلادنا قارة وين تلقاها فيها بحر وجبال وصحراء. normalement نكونوا خير من l'Espagne على الأقل. كي تتلف كاين الحل، ازرعوها كامل زيتون ونخل. وكي تكملوا من وش هدرت كامل، إذا حبيتوا زيدوا جيبوا لنا Coupe d'Afrique بصح بونوس وزيادة، باش خلاص حكاية ننساو بالبالون كي العادة. رانا واعيين وعلى بالنا بلي نبقاو حنا في حنا والبراني سامحنا، parce que هذا problème familial. le monde كامل شاف image belle، وشعب وقف وقفة رجال، ولينا خير من les gilets jaunes، on est des vrais rebelles. اليوم انساو تغطوا الشمس بالغربال وكونوا مهنيين، والله ما ندوها للعنف، رانا كبار وفايقين. وسلموا لنا بزاف على la police اللي كانوا واقفين، وقولوا له يحيى درناها جزائرية ماشي سورية، تبدا بالورد وسلميه وبربي تخلص بجمهورية جديدة وقويه. من الاخر ما كتروش المطالب، واحد برك كامل تروحوا، يعني كامل تروحوا، parce que الشعب يريد système جديد.